انت اللي مش عاجبك حالك يا باسم. انت لو ملكت الارض كلها برضه هتشتكي، هتقول ليه ما مملكش حته من القمر كمان. المشكله ان انت مش شايف كل ده اصلا، يعني انت مش شايف انت بتعمل ايه. ده مش طموح، ده طمع. انت مهما وصلت برضه بتشتكي. وبعدين كل ده عشان حاجه واحده ما حصلتش زي ما انت عايز. حاجه واحده هتنسى كل اللي عندك. وبعدين انت فكرك ان كل ده عشان الموضوع ما مشاش؟ ولا عشان انت متعود ان كل حاجه بتجيلك، كل حاجه بتجيلك لغايه عندك على طبق من دهب. فلما حاجه واحده ما جاتلكش، ما جاتش على هواك، بقيت ترفض زي العيل الصغير بالظبط. ويا ريت عاجب، يعني يا ريتك راضي. انت مهما بيحصل لك برضه بتشتكي. ليه مكانتي في الشغل مش احسن؟ ليه عربيتي مش احسن؟ ليه بيتي مش احسن؟ انت طبعا بقى عميق وبتغلط كل اللي حواليك. يعني المشكله ان انت حتى مش شايف اللي انت بتعمله. انت بقى صعب النصح ليك، بقى مستحيل النصح ليك. وانا تعبت، انا بجد تعبت. انا همشي يا باسم، انا همشي وهسيبك مع الايام تعرف ان مش انت الصح، مش كل الناس دي غلط وانت الصح. مع السلامه يا باسم.